وصراحة l'accueil ديال الجمهور هنا في اكادير كان واحد l'accueil اللي كبير بحال ديما، ماشي اول مرة كنلعبوا في مدينة اكادير. الحمد لله المباراة دازت في مستوى كبير. عندنا دابا مباراة اخرى، غادي نحاولوا نعطيو المجهود ديالنا بحال ديما ونكملوا في هذا الخط التصاعد. والكلمة اللي كنبغي نقول للجمهور هي يعني يزيدوا يساندوا هاد اللاعبين بحال اللي ساندوهم ديما، وهادشي اللي كاين. ان شاء الله حنا كنحسوا بواحد المسؤولية باش نعطيو لعشاق المنتخب الوطني والمغاربة كاملين داكشي اللي تيتسناو، وان شاء الله يكون خير. وبالفعل la moyenne d'âge كما شتي فهي صغيره، و كما قلت لك الدراري هادو غادي يفوتونا حنا في المستقبل، وغادي يكونوا لاعبه كبار، يعني اكثر من داكشي اللي زعما اللي داز من قبل اكيد. والحمد لله، فكما شتي الكره ديال اليوم كتعتمد بزاف على les jeunes، والحمد لله فعندنا ماشي غير فرقه واحده، عندنا ثلاثة الفراقي الحمد لله، ولاعبين في مستوى كبار اللي كاينين، وحتى شي وحدين اللي ما كاينين.